فكر في تحقيق أهدافك وليس في التغلب على شخص آخر. ملخص كتاب الحصول على المزيد: كيف تفاوض في سبيل تحقيق أهدافك في العالم الحقيقي. تأليف ستيوارت دايموند، بصوت علي شاهين. العالم مليء بكتب التفاوض التي تخبرك كيف تصل إلى قبول كل ما تريد، واكتساب ميزة إغلاق الصفقة لصالحك، وكيف تحصل على النفوذ والتأثير وإقناع الآخرين. ففي كل مرة يتفاعل الناس يجري التفاوض، سواء كان بشكل لفظي أو غير لفظي، بوعي أو بغير وعي. ولكن هذا لا يعني التفاوض على كل شيء في الحياة، إنما معرفتك به تحدد فعلك إن كان جيدا أو سيئا. وزيادة المعرفة بما يدور من حولك تمكنك من الحصول على ما تريد، وهذه المعرفة تحدد مقدار الوقت والجهد المبذول للحصول على أكبر قدر من المعلومات، والتي ستزيد من فرصك في الحياة. لذا عليك التفكير بشكل مختلف وتعلم أدوات التفاوض لتصبح أكثر وعيا في الحياة وفي التعامل مع الآخرين. لا توجد استراتيجيات تفاوض تعمل طوال الوقت، لكنها تأتي بنتائج إيجابية في معظم الوقت وتوصلك لما هو أفضل. هناك عدة استراتيجيات رئيسة تجعل الحصول على المزيد مختلفا تماما عما يعتقده معظم الناس عن نظرية التفاوض، وترتقي بك إلى طريقة مختلفة للتفكير. كما يكون الفرق بين قولي أنا ألعب كرة القدم وأنا ألعب كرة القدم الاحترافية. هي نفس اللعبة، لكن طريقة قولها أعطت معنى آخر. الفصل الأول: يكمن نجاح استراتيجية التفاوض بمعرفة المشكلة وتحديد الهدف بشكل واضح. تنبه جيداً: إن لم تتمكن من إيجاد استراتيجية التفاوض المناسبة، لا يمكن لأدائك أن يكون عالياً، إذ لا يمكن تكرار ذات الاستراتيجية في جميع المفاوضات المستقبلية. ومن هذه الاستراتيجيات ما يكمن بالأهداف الأساسية، إذ إن أي شيء تفعله في التفاوض يجب أن يجعلك أقرب من أهدافك. لذا ابقى في سياق الموضوع الذي تتفاوض من أجله، وتذكر أنك لن تتمكن من إقناع الأشخاص الآخرين بأي شيء إلا إذا كنت تعرف الصور الموجودة في رؤوسهم وتصوراتهم واحتياجاتهم والالتزامات ومقدار الثقة فيهم وكيفية تشكيل العلاقات. فكل هذه المعلومات تساعدك في معرفة نقطة البداية. ويمكنك أيضا اللجوء إلى تقديم المكافآت العاطفية، فكلما زادت أهمية التفاوض بالنسبة للفرد، زادت عدم المنطقية أحيانا. لذا فقد تحتاج إلى الاستفادة من نفسية الشخص العاطفية بالتعاطف أو الاعتذار إذا لزم الأمر، من خلال تقييمه وتقديم أشياء تجعله يفكر بشكل أوضح. من ناحية أخرى، عليك إدراك حقيقة عدم وجود مقياس واحد في التفاوض بإمكانه أن يناسب الجميع. حتى وجود نفس الأشخاص في نفس المفاوضات في أيام مختلفة من الممكن أن يصنع فرقا في الآراء ويكون موقفا مختلفا. لذا يجب تحليل كل موقف على حدة، ولا تنسى مبدأ التدرج هو الأفضل. فإن كانت الثقة بينك وبين الآخرين قليلة، اختبر كل خطوة قبل القيام بها لتقليل الفجوة بينك وبينهم، لتزيد الثقة تدريجيا. اكتشف ما يهم الآخرين، ثم ضع ما هو مهم أعلى القائمة. بعدها قم بالتعرف على معاييرهم. ما هي سياسات الآخرين واستثناءاتهم وبياناتهم وطرق اتخاذ القرارات؟ قم باستخدام هذا للحصول على المزيد مما تريد. قم بتسمية سلوكهم السيء إذا لم يتوافق مع سياساتهم، وكن شفافا وليس متلاعبا. فقط كن كما أنت، واحرص على التواصل الدائم، لأن عدم التواصل يعني عدم الحصول على المعلومات. ابحث عن المشكلة الحقيقية. اسأل: ما الذي يمنعني من تحقيق أهدافي؟ من هنا ستحدد المشكلة الحقيقية، والمشكلة ليست سوى البداية للتحليل. ومن الممكن أن تتحول إلى فرصة للتفاوض وتكوين علاقة أفضل. الأمر الذي يتطلب منك احتضانا للاختلافات، فالاختلاف بإمكانه أن يزيد الربح ويعطي فرصا أكبر للإبداع.
ويؤدي للمزيد من التصورات والأفكار والخيارات لكي يعطي نتائج ومفاوضات أفضل في النهاية. لكن ما الذي قد يؤدي إلى فشل التفاوض؟ الفصل الثاني: نجاح التواصل مع الآخرين كفيل بنجاح التفاوض. برأيك، لماذا قد يفشل التفاوض مع الآخرين على الرغم من بساطة استراتيجياته؟ لربما يكمن السبب الرئيس بفشل التواصل الذي ينتج في الغالب عن سوء الفهم، ولأنك لا تستطيع أن ترى ما في عقول الآخرين. تتكون لديك تصورات وملاحظات مختلفة، ولحل مشكلة فشل التواصل وسوء الفهم استفسر عن اللغة المستخدمة لمعرفة ما إذا كانت تحمل معان مختلفة. اسأل إن كان عندك توقع بوجود معنى مبطن للكلام ليكون كل شيء واضحا للجميع. وهنا لابد وأنك تتساءل عن العناصر الأساسية للتواصل الفعال، فما هي؟ يتطلب منك التواصل الفعال أن تبقى على تواصل دائم حتى لو كنت تكره الأشخاص الذين تتعامل معهم. عليك سماعهم وأن تعرف ما لديهم لاستغلاله لصالحك. استمع واسأل، لأن ما يقوله الآخرون وما يحملونه من أفكار قد يكون أهم مما ستقوله أو تفكر به. اجعل لهم قيمة ولا تلومهم. دون ما تسمعه، فاهتمامك بما يقولونه يعطيك قيمة لديهم ويجعلهم يقدرونك ويستمعون جيدا لما تقول. قم بوضع نفسك مكان الآخرين وتفهمهم. كن هادئا ووضح أهدافك، وتأكد أن مسار التفاوض يخدمك بتحقيقها. ولا بأس بأن تكون حازما، لكن دون الإضرار بالعلاقة. ركز على ما يمكنك التحكم به وتجنب جدال من هو على حق، لأنه سيكون فعلا جدالا لا فائدة منه. كما يعد استخدام المعايير أمرا مهما للغاية، وهو أمر يوضع قبل البدء بالمفاوضة. ورغم قوته إلا أنه أداة غير مرئية، ومفتاح المعايير لجميع المفاوضات الناجحة هو الصيغة وطريقة تقديم المعلومات باستخدام عبارات محددة مقنعة للطرف الآخر وتمنح رؤية مسبقة عن القضايا الرئيسية للنقاش. فإن حققت جميع تلك العناصر ستتمكن من خوض عملية التفاوض. وفي هذا السياق، هل لديك أدنى فكرة عن أساليب التفاوض المشتركة؟ لربما أنك تتبعها لكن دون إدراكك لذلك. تعرف عليها فيما يأتي وقرر بنفسك الإجابة. اقتباس: يعد استخدام معايير الأشخاص الآخرين طريقة مقنعة للغاية لتحقيق أهدافك. الفصل الثالث: أبرز أساليب التفاوض المشتركة أن تكون حازما لكن متعاونا. تتعدد أساليب التفاوض المشتركة لتشمل الحزم، فإذا كنت أكثر عدوانية في التفاوض فذلك يحقق أهدافك ولكن على حساب الآخرين، وستحصل على الأقل في التفاوض لأن الآخرين يشعرون أنك لا تهتم بهم. لذا عليك التخلي عن هذه الصفة والسعي إلى تحقيق أهدافك مع الاستمرار في دراسة احتياجات الطرف الآخر والاستماع له ومعرفة قيمته. أما ثاني الأساليب فيتلخص بالتعاون، إذ إن الشخص المتعاون يكون أكثر إبداعاً باعتباره يبحث عن مكاسب مشتركة، ودائما ما يجد طرقاً لتوسيع نطاق الأعمال، ويبحث عن عناصر غير متكافئة في التجارة لأنها تحل العديد من المشاكل، ويرى كل مشكلة عبارة عن فرصة جديدة، وبحاجة إلى أن يكون متدرجاً بثقته مع الأشخاص الذين تكون ثقتهم غير مؤكدة. وثالث الأساليب يكمن بالمساومة والتسوية للحصول على الأقل، فالبعض يميل إلى السرعة بدلاً من الجودة. يأخذون الخيار الأول المعقول ثم يمضون قدما، هكذا يضحون بقدرتهم للحصول على المزيد. هذا لا يعني أنه يجب عليك المساومة دائما، لكن اجعلها خيارك الأخير بعد استخدام أدوات التفاوض كاملة وسد جميع الفجوات الموجودة بعد أن تشعر أنك فعلت أفضل ما يمكنك القيام به. أما رابع الأساليب فيدعوك للاندماج التدريجي مع الناس وعدم تجنب محادثتهم، كما ينبغي أن تكون مستمعاً، وذلك لجمع المزيد من المعلومات الأساسية لتكوين مفاوضة ناجحة. اطرح الأسئلة قبل إعطاء المعلومات عن نفسك، وحاول ألا تقاطع الآخرين.
وركز على المعايير للحصول على التزام منهم، واستغل الطرف الثالث لصالحك. لكن ألا يتبادر إلى ذهنك كيف يمكنك التعامل مع الآخرين ممن هم من غير ثقافتك؟ وكيف يمكن للآباء والأمهات أن يتفاوضوا مع أبنائهم؟ الفصل الرابع: الفهم أساس للتعامل الناجح مع الثقافات المختلفة والأجيال المتفاوتة. يعد التعامل مع أشخاص من ثقافات أخرى أمرا ليس هينا نوعا ما، لذا قبل التعامل معهم عليك فهم ثقافتهم. افهم الإشارات التي يضعونها، خاصة إذا كانوا من ثقافة مختلفة عنك، واعترف بالاختلاف بشكل صريح وواضح، فالوضوح سيكسبك الثقة والمصداقية. لكن إن كنت تسعى لفهم آلية التفاوض مع أطفالك بنجاح، عليك التفكير بطريقتهم، ومحاولة فهم ما يشعرون به، وأن تفهم تصوراتهم. إن كل ما تفعله مع أطفالك هو جزء من التفاوض، وكل ما تقوله وتفعله يشكل الثقة، وهذا يعني أنه يمكنك تغيير سلوك أطفالك تدريجيا. وتشمل أدوات التفاوض مع الأطفال تقييمهم والاستماع إليهم والتواصل بوضوح والتركيز على الأهداف وعدم الانفعال. دائما ما يكون البكاء الخطة باء عند الأطفال للحصول على ما يريدون، وعندما يشعرون بالإحباط لعدم تلبية احتياجاتهم. لذلك على الآباء منح أطفالهم الفرصة لاستخدام الخطة ألف، ومنحهم مزيدا من القوة وإحساسا بالسيطرة ودفعة عاطفية، وأن يساعدوهم على تلبية احتياجاتهم. اقتباس: تظهر الدراسات التي أجريت على كل من الأطفال والبالغين على مدار 50 عاما الماضية أن إلقاء اللوم على الأشخاص يقلل من الأداء والتحفيز. فقرة بارزة من الكتاب. من الآن فصاعدا، عندما يكون لديك نزاع مع شخص ما، اسأل نفسك: ما الذي أفهمه؟ ماذا يفهم الشخص الآخر؟ هل يوجد عدم تطابق؟ إذا كان الأمر كذلك، فلماذا؟ الخاتمة: عليك أن تتعلم كيفية استخدام استراتيجيات التفاوض وفهم الأهداف وما لدى الطرف الآخر، وأن تستطيع الصمود وتكوين ثقة للتعامل مع الآخرين. كن مستعدا أكثر وقادرا على تغيير المخاطر المتوقعة ودراسة الفرص المتاحة لك كاملة. كلما كنت أكثر استعدادا كنت أكثر فاعلية وأقل توترا. لا تعتقد أن عليك أن تفعل كل شيء في يوم واحد، هناك دائما غد. طور من قدرتك على تحقيق أهدافك ورفع مستوى ثقتك. تكلم مع الآخرين بالمبدأ التوجيهي الذي يعتمد على إعطاء المعلومات التي تميل إلى أن تجعلك أقرب إلى أهدافك. إذا كنت تعتقد أنهم سيستفيدون منك، فلا تخبرهم عن مدى رغبتك في شيء ما. تعلم كيف تعقد اتفاقا وتصنع التزاما وتمتلك سلطة تعطي الآخرين ثقة بك.